السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجد معكم طاجين ديال اللحم البقري بالبرقوق، فخليكم معايا باش غادي ندوزو المقادير. اول حاجه غادي نحتاجو اللحم. انا هنا عندي تقريبا كيلو ونص ديال اللحم البقري اللي نقيته وغسلته مزيان. من بعد عندي هنا 3 ديال البصلات شلطتهم وحاولت انني نخليهم طروفه كبار شويه. هنايا عندي التوابل والثوم اللي غادي نحتاج فيها 3 الفصوص ديال الثومه محكوكين، سكينجبير، الملحه، الابزار، الخرقوم، العويدات ديال القرفه، التحميره. وكذلك غادي نحتاج المعدنوس اللي انا ديما كنجبدو من الفريغو. عندي هنا كاس معامرش ديال زيت الزيتون والزيت العاديه وكاس معامرش ديال الماء. غادي ناخذ واحد الاناء غادي نوضع فيه التوابل كامله اللي عندي باستثناء القرفه، وغادي نضيف ليها الماء. ومن بعد غادي نبدا نحط هذاك اللحم ونخليه يعني حتى يشرب ليا هذاك التوابل كامله. نتوما الا بغيتو من الاحسن ديروها ليله قبل وتحتفظوا به في الثلاجه مغطي بواحد البلاستيك غذائي حتى تبغيو طيبوه، ديك الساعه غتجبدوه وطيبوه مباشره. هنا كيف شفتوا معايا غادي نكمل اللحم اللي عندي كامل ومن بعد غادي ندوز باش غادي نطيبو. غادي ناخذ البرمه، نتوما تقدروا تستعملوا الكوكوط الا عندكم، فانا هنا استعملت فقط طنجره اولا البرمه ودرت فيها البصله اللي عندي. ستفت كذلك هذوك اللحم من الفوق وزدت هذيك لاصوص اللي كتبقى ليا في الاناء ديال التوابل اللي درت، وغادي نضيف كذلك الزيت اللي عندي وغادي نغطي على الطنجره وغادي نتسنى عليها حتى تبدا تقلى. في هاد الاثناء غادي ندوز ناخذ البرقوق اللي غادي نكون غسلته من قبل، غادي نضيف ليه القرفه وكذلك واحد الطريف ديال الزبده. غادي نحرك وغادي نخليه حتى يطيب، ومن بعد غادي نرجع باش غادي نعسلو. هنا غتلاحظوا معايا بان البصله من بعد ما بدات يتقلى اللحم فتلقات هذاك الماء ديالها. غادي نضيف المعدنوس والعويدات ديال القرفه، كذلك غادي نضيف الماء اللي غادي يكون طايب مزيان، وغادي نتسنى على اللحم ديالي حتى يطيب على خاطر خاطرو. غادي نقص عليه البوطه وغادي نخليه حتى يطيب على خاطر خاطرو كيف قلت لكم. وغادي ندوز دابا باش غادي نشوف البرقوق اللي غادي يكون طاب، فغادي نضيف ليه شويه من المرق ديال اللحم اللي عندي وغنضيف ليه كذلك سكر سنيده على حسب الذوق اللي بغيتو. انا ضفت هنا 3 المعالق وخليته كيتعسل حتى اصبح ليا على هذا الشكل، كتولي يعني المرقه خاتره. وغادي نطفي عليه نتركو جانبا. غادي ندوز باش نقلي اللوز اللي غنكون وضعته في الزيت يكون بارد، وغنتسنى عليه حتى نشوفو بدا كيتحمر وغادي نحيدو نوضعو في واحد الورق وغادي نحتفظ به حتى نبغي نقدم الطبق ديالي. وهنايا هذا هو الطبق النهائي ديالي. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. فوضعت اللحم، زدت عليه لاصوص، شويه ديال البرقوق واللوز من الفوق، والبرقوق زينته بشويه ديال الجنجلان. فنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلام عليكم.